قبل ما ندوزو للسؤال الثالث اللي بغا ليكزامان دو فان دو فورماسيون 2019 ديال تكنيسيان سبيسياليزي غروزوفغ اللي كنخدمو دابا، ما عليه غير يدخل للصفحه ديالي باغ فيسبوك، غادي نخلي لكم الرابط لتحت الفيديو. المهم غادي ندوزو للسؤال الثالث اللي كيقول لك كالكولي لو كويفيسيون دو فونت دو لونتربريز. اذا خاصنا نكالكولو كي شحال كتساوي لنا. غادي نجيو للمعطيات. عطينا في المعطيات les frais du chantier sont estimés à 10% de débourse sec. إذا les frais du chantier غيساوينا 10% ديال débourse sec. و les frais généraux représentant 15% de débourse sec. إذا les frais généraux غيساوينا 15% ديال لي débourse sec. هذاك الشيء درت. هاهي لي فخي دو شونتي كتساوينا هي 10% ديال لي ديبورس سيك، و لي فخي جينيرو كتساوينا 15% ديال لي ديبورس سيك. وغادي نطورو الورقة الثالثة، غادي تلقاو هنايا لي بينيفيساريا غوبريزونت 6% ديال دو بري دو فونت. كتساوينا البينيفيساريا كتساوينا 6% ديال بري دو فونت. ها هي درتها هنا 6% ديال بري دو فونت. ما علينا دابا ها هي الفخي دو شونتي هي 10% ديال ديبورس سيك. إذا 10 غتقسموها على 100 غتعطيكم هي 0.10 ديال لي بورس سيك. إذا لي فخي دو شونتي غيساوينا هي 0.10 ديال لي بورس سيك. و لي فخي جينيرو اللي هي 15% ديال لي بورس سيك، 15 نقسموها على 100 تعطينا هي 0.15 دي بورس سيك. إذا لي فخي جينيرو غيساوينا 0.15 ديال لي بورس سيك. و لي بينيفيساريا كتساوينا 6% ديال بري دو فونت، 6 غنقسموها على 100 غتعطينا هي 0.06 بري دو فونت. إذا بينيفيساريا غتساوينا 0.06 بري دو فونت. ما علينا دابا غادي نديرو، حنا عارفين بلا البري دو فونت كتساوينا هي لو كو دو غوفيان زائد البينيفيساريا. إذا البري دو فونت شنو كتساوينا لو كو دو غوفيان؟ كتساوينا هي دي بورس سيك زائد الفخي دو شونتي زائد الفخي جينيرو زائد البينيفيساريا اللي عندنا. إذا غادي دابا ما علينا دابا غير غنعوضو دي بورس سيك. هاهي دي بورس سيك لي فخي دو شونتي، هاهي عندنا فخي دو شونتي هي 0.10 ديال دي بورس سيك. هاهي حطينا هنايا 0.10 ديال دي بورس سيك. و الفخي جينيرو كتساوينا هي 0.15 ديال دي بورس سيك. ما علينا غير نعوضوه هنايا زائد بينيفيساريا شحال كتساوينا هي 0.06 بري دو فونت. ما علينا غير نعوضوه هنايا. دابا ما علينا غير غنحولو هاد 0.06 بري دو فونت غنحولوها عند بري دو فونت، غتساوينا بري دو فونت ناقص 0.06 بري دو فونت. ونحطو هادو دي بورس سيك زائد 0.10 دي بورس سيك زائد 0.15 دي بورس سيك. دابا غادي نعملو بدي بورس سيك. تي اس عامل غنعملو بدي بورس، غتبقى لنا هنايا واحد، غتبقى هنا 0.10 وتبقى لنا هنا 0.15. إذا تي اس عامل لي واحد زائد 0.10 زائد 0.15. وهنايا غادي نعملو بخي دو فونت. إذا بخي دو فونت تجينا عامل ديال واحد ناقص 0.06. غادي تحسبو هادي واحد زائد 0.10 هي 1.10 زائد 0.15 تعطيكم هي 1.25 دي بورس سيك. وهاد البخي دو فونت غنحاولو نجيبو هاد دي بورس سيك نجيبوها لعند بخي دو فونت، غتولي بخي دو فونت على دي بورس سيك. وغنحاولو هاد واحد ناقص 0.06 نهبطوها عند 1.25، غتجي 1.25 على واحد ناقص 0.06. شحال غتعطينا هاد البخي دو فونت على دي بورس سيك؟ كتساوينا هي 1.3298. وحنا كنعرفو بلا الكويفيسيون شنو كتساوينا هي البري دو فونت على لي دي بورس سيك. اذا ما حد حنايا خرجنا البري دو فونت على دي بورس سيك، اذا الكويفيسيون ديالنا كتساوينا هي 1.3298. غندوزو للسؤال الرابع. اللي كيقولك établir le devis quantitatif et estimatif des tâches précédemment citées. غادي نديرو واحد الجدول. شنو غنديرو فيه؟ غادي نديرو فيه لي طاش، لي ديزينياسيون، لونيتير، كونتيتير، لي بري يونيتير. ها هو غادي نديرو لي ريبير اللي عندنا ا بي سي دي او.
لي طاش اللي عندنا بيطون دو بروبرتي، الماسونوري، البيطون ارمي، طال ديبيسور 10 سنتيمتر، هذه الرسوناج، ولينيتي ديالهم ها هما محطوطين هنايا لينيتي، والكونتيتي غنديرو لي كونتيتي اللي عندنا. اما البخي اونيتير اللي خرجنا في السؤال الثاني، بعديكم ما ترجعوا للفيديو الثاني بارتي جوج غتلقاو لي بخي اونيتير اللي خرجنا. كل واحد بحال دابا بيطون دو بروبرتي 586.38، ها هي. غنجيو للبيطون دو بروبرتي، هاي البخي اونيتير ديال البيطون دو بروبرتي خرجتني 586.38. والماسونوري البخي اونيتير ديال الماسونوري كتساوينا هي 18، ها هي. ما عليكم ديروا هنا 18. البيطون ارمي شحال عندنا؟ تجيو هنا البيطون ارمي، ها هي بخي اونيتير ديال البيطون ارمي كتساوينا 849.37. ما عليكم غير تعوضوا لي بخي اونيتير ديالكم. الكويفيسيون اللي خرجت لينا دابا هي 1.3298، ما عليكم غير تعوضوها هنايا 1.3298. البخي دو فونت كيفاش كتخرجوا البخي دو فونت؟ دابا حلوا معايا لكم. البخي اونيتير كضربوها في الكويفيسيون كتعطيك البخي دو فونت. بحال دابا 586.38 الا ضربناها في 1.3298 غتعطيك هي 779.768. 18 الا ضربناها في 1.3298 غتعطيك هي 23.9364. و 849.37 الا ضربناها في 1.3298 غتعطينا هي 1129.492. وهي غتكملوا داكشي اللي باقي. المهم والمونطون كيفاش كديروا ليه؟ المونطون البري دو فونت اللي خرجت لكم كتضربوها في الكونتيتي كتعطيكم المونطون. بري دو فونت فوا الكونتيتي كتعطيك المونطون 779.768. غادي نضربوها في 35 غتعطيكم هي 27291.88. 23.9364 غتضربوها في 100 غتعطيكم هي 2393.64. وغتكملوا داكشي دوك لي طاش اللي باقيين لكم تحسبوهم. ملي غادي يخرج لكم المونطون كتحسبوه كامل، ديروا ليه لا صوم ديالو المجموع ديالو يعطيكم هو 515,799.56. هذا ها المونطون بارسيال. مازال عندنا التيفيه. شحال التيفيه عندنا؟ غادي تجيو لهنايا عاطينكم في المعطيات. لو تيفيه اي de 20% de prix de vente. إذا كتساوينا 20% ديال البري دو فونت. إذا غادي ديروه هنايا 20%. إذا 515,799.56 غضربوها في 0.20 غتعطيكم هي 103,159.91.